مشيت عشان اوصل. شوف لوين المسافة، السيارات برا هناك. هذا بحر، هذا الباص، في باص ثاني بعد الله يكون في عونه رايح فيه. هذا خلاص الظهيرة الكهرباء كلها راحت، مستحيل تدخل له. الماي إلى تحت. كذا منزلين جلد بعد، وهذا اللي طبعه زيادة. شوف الكفرات لين فوق الكفرات الماي. هذا الكوبري اللي فوق شارع المعارض. شوف العالم، شوف السيارات شلون وقفت. ما في حد، ما في احد شيكنا عليه، ما في احد. شوف السيارات